هيك يعني شلون الدائرة بس جاية طولانية، كاتبين اشتراك، اضغط عليها، دوسها، وبعدين وخر ايدك، فمعناها اشتركت بقناتنا. وطبعا طريقة ال like يعني اعجاب بايدك، باصبعك الاولاني، okay؟ فلا تنسوا تشتركوا بقناتنا. راح اعيشكم روتيني عويذر. طبعا عويذر بكل عزاء الطعام اليوم الا يصور وياي، الا يصور عابتك والله. المهم هسه عفوا الهاف خايس. طبعا قلت لكم راح نستمر بهذه اذا اريد حلقة توصل 1000 على مود ننزل بشكل استمراري، okay؟ فهسه نجي نستمر وياكم، بس اتمنى تصعدون فيديوهات. اي، خليني احكي شوية. هلا متابعينا الاعزاء، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ما مشترك يروح يشترك بقناتنا. متابعين، طبعا فتحت لي قناة بس الاخت الكريمة حاطة صورتها. هسه شي اكيد متابعين يشتركون بقناتي، which yeah، مشتركين اجوني. ليش؟ روح اشتركوا بقناتي، okay؟ فتحت لي قناة نشر بيها عن انا واختي وامي. نستمر بحلقاتنا ان شاء الله. يلا نبدي، 1، 2، 3. توتي، ها مامي عمري، ليش المواعين ضالات بحطتهن؟ ها؟ ماما، يعني بكل فيديو وين المتابعين، ليش ما غسلت المواعين؟ المواعين نظيفات، ليش ارجع اغسلن؟ ليش؟ يا سيز ترادديني ولك؟ انا ربيتك هيك، انا تعبت عليك هيك، قد قليلة ادب. ماما، ايش بيك؟ هسه والله ما حاجيتي شي، قلت لك يعني كل يومين اغسل، هن نظيفات نظيفات، واحنا ايش ناكل يعني مثلا؟ هو اذا يعني كل يوم يتمن نعمة، تمن وفاصوليا، شنو هي؟ حتى كل واحد بطلنا. ماما، بس مو زعلانين، حتى انت صايرة كأنك تريلي. عزيز، انا تريلي؟ امي، يا قليلة الاذى، ما قلنا ابوك خليك طعيت المصرف ما اطلع انا حمدية. ماما، ايش بيك؟ مو زعلانة، بس انا جاي احكي الصراحة. روحي روحي غسلي المواعين. لك هذا بزري يا يمه، وانا توقعت، قلت بزري شيل من فوق راسي. يما، ايش بيك؟ حطينا على رقبتي السيف، قلنا انا صايرة كأنك تريلي. يلا يا ايش بيه؟ ايش بيه؟ وتسوي الحباية كوباية. امشي بنا يا عزيز، انا ربيتك هيك. بنات اخر الزمن مادات اللسان هاطول علمهن. امي داك يتويتي على سميتها توتي، قلت عم بس تكبر تصير على وعلى زماني قبل. شنو من زمن هاي الالفينات؟ على وعلى زماني ب1960. شو احكي لكم؟ قبل أمنا تقتلنا نغسل المواعين وساكتين، وإذا شفنا شي وسخ احنا نروح نغسله، وفوقها أمنا ما قابلة علينا. هسه لا، منظفة الصحون بوسخن وضامتهن، هاي نظافة. هسه الأم والأبو من يقعدون أولادهم كل واحد كاب نقال، ما عبالك يعني ماكو احترام للوالدين. شنو هاي؟ أنا لازم أربي توتة من أول جديد. عم عويذر، عويذر، شحتي شحتي عويذر عمي أحسن أشوى من عيتي. هاي أم لسان، هاي يقول كأنك تريلي. يا احنا قبل بس نقول لهم شلونك ونرجف نرجف، نقول خاف مثلا سوينا غلط او حالا كنا اطفال. اجيال هسه هي الله، اسم الله، حتى الاجيال هسه الزلم تصور وحمسوات، تحط هاي الحمرة وبعد ما شو يسمون هاي مال العيون السوداء الكحلة، وتحط هذا الوردة على وجهها الخدودي والشعر، يعني استغفر الله. والبنات يقلب الروح الولد. هيا الله، صدق من أقوال الإمام علي عليه السلام: يا سيأتي زمان على أمتي. طبعا صراحة ناسية، هذه ناسية. بحث عن أقوال الإمام علي عن الدنيا فهي راح تطلع لكم: تنقلب الرجال على نساء والنساء على رجال. وحتى إذا قال بعد أقوال الإمام علي، قال الإمام علي عليه السلام: زينة الشجرة أوراقها وزينة الامرأة أخلاقها. هسه احنا يا أخلاق، ايش نحكي ايش نحكي؟ احنا يا زمن على وعلى زماني، لو أعيش يوم واحد ولا ظل هيك طناطل. ليالي جرح عاشر، ليالي الجرح ليش ايام عند العايبي. اويلي، هسه كمل المطبخ صار كنا زبد. خل اروح لامي اقول لها: هاي يما، ايش رايك؟ اي والله ماما، انت توتة ولا غيرك؟ اي ماما، توتة. ماما، اريد تسامحيني عن الساعة، مو قصدي. لا عادي حبيبتي، بس بعد لا تقولين هيك شيء. ماما، نسيت اقول لك، اجى خطاب على توته. منو حبيبي عويذر؟ ماما، جارنا هذا بيت ابو سعدون، هم هذولا ابنهم هذا سعدون متزوج مطلق، عنده خمس بنات وست ولد. ايوه، ايش قد عمره؟ 40. عزيز، عمره 40 والطيب التم والعمر عشرينات. اصلا انا. ما موافقه. شنو اخذ لي واحد عمره 40 سنه عزم؟ انا بعدني بعد شبابي وعندي طموح. شنو طموح؟ بطلع السوالف، احنا ما عندنا البنية غير بيتها ورجلها عيني. لا، قلنا ما موافقين. هي الله عادية من جمالها، منو ياخذها؟ توتا، انت شنو قيرات بليلة ويوم؟ ماما، سمعت هاي القصيدة ليالي الجرح وبعد كلش طويلة، حبيتها ماما وتعلقت بيها، صار لي يومين عليها، فحبيت اغير من نفسي، فقلت احنا لازم نقتدي بفاطمة الزهراء عليه السلام. فانا ماما بعد ما راح اسمع اغاني ولا اشوف ذول الترندات واسوي نفسهن، انا راح ابدي اصلي ان شاء الله. واخيرا بنيتي عرفت شنو الصح وشنو الخطأ، الحمد لله والشكر. دائما ادعي بصلاتي تكون بنتي تعقل، تعوف هاي الترندات والاغاني الحرام، لان البنات اللي يعني ما مضبوطات يسمعن الحرام. احسنتي بنتي، احسنتي، احسن الله من اعمالك يا امي. الحمد لله والشكر يا رب، هديت لبنيتي. معقولة هيك وبعد توتة تنهدي؟ الله اعلم. ها اخيتي شكرية، شلونك؟ اخبارك؟ والله زين الحمد لله. هاليوم انا لابسين نفس الشيء، مو انا شرت منشور بس مثلي، مو؟ اي اختي، بعد احنا غير توأمنا بس نفس الشيء. زين، بنتك رزان موجودة؟ اي، شو قلت يا حمدية؟ لا، كله اغاني ورقص وترندات، ما ادري شو اسوي لها. اقولها يا بنيتي اهتدي اهتدي، عوف الاغاني. الظهور دقوا رقص، اللي يشوفنا عبالك عندنا زي عرس. انطيني حالتي، شلونها بنيتك، ما اهتدت؟ والله الحمد لله والشكر، بنيتي اهتدت من سمعت هاي القصيدة. شو اسم القصيدة اختي حمدية؟ ليالي الجرح. ويا هاي القصيدة خل تكتبها وتسمعها، شوفوا بنتك اذا ما تغيرت. والله راح اقول لبنيتي بلكي تسمع وتهتدي. جربي، هي الحياة تجارب. عشقتك عشق مجنون. عزيز خالتي حمدية عندنا. هاي خالة حمدية، شلونك؟ اخبارك؟ بنتك توتة عجبك وياك؟ والله الحمد لله زين. توتة بعد ضلت بالبيت تغسل المواعين وتقرا قرآن. يا توتة تقرا قرآن؟ يا حبيبتي، تقرا قرآن وتصلي. ها، تصير نفس بنت خالتي توتة. الله يا خيتي، شوف بنت خالتي شو ما دام تصلي تقرا قرآن رب العالمين يوفقها، مو مثلك ناكل عشقتك وهاي، شنو هاي؟ الله يهديك بنيتي. كيفي بكيفي، انا شو اسمع. حاولك ابو ريحتي، شلونك مراس؟ كل خرا وانت يلا ابو راس، عقب شعره اصفر كنا بلبل. تشبي تشبي، شوفوا لابسه لون يزيد، لابسه لون احمر. شوفوا بيه احمر ما تشتي يزيد. شاب انت الشمر مو انا. ابدا اولي مراس. الخايس الوسخ، اسكت يلا احسن لك. صافوا مشاكل، نحن كل البيت مشاكل من وراكم. يمه، ترى ماكو بيت ما يحدث فيه مشاكل. لا عيني، شنو ماكو بيت؟ يسموها هيفا حسونة، شهد الشماري، هاي شو اسمها بعد هي تمارا جمال، مثلنا ناكل كنا فارة وبزون. هم صحيح، ماكو بيت ما يحدث فيه مشاكل. ليا جرح عاشر، يا من خليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من أنست قلوبا بالإخلاص، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، وأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. تابعين ايش نلبس؟ هذا حلو. لا، انتظروني بحلقة جديدة. يا ترى هل أنا قبلت، غيرت رأيي وقبلت بهذا عمر 40 سنة بيت أبو سعدون أو لا؟ وهل ويدر ايش عجب مختفي؟ شنو عنده؟